سميتو وانا عندي لكم اليوم واحد الحاجه تعجبكم بزاف ممكن غتريحكم بزاف وتشتكم بزاف وتخلي ما تبقاش تخدموا بزاف في النيجاتيف تمشيو غير بوزيتيف وهو كيفاش ممكن تخدم بلا ما تخرج من لازون دو كونفور وبلا ما تقلب على الموتيفاسيون على التخدم مزيان فريمون اللي شفنا في هاد لي زاني اللي دوزو مع فهذا بزاف الناس فين كانوا واحد يعني واحد الحاجه كتحكم راسو شي شويه اللي كيقول له خصك تخرج من لازون دو كونفور لا تخدم الوغ تخرج من لازون دو كونفور حيت بحال هي هاد البلاصه هادي فين ما كتجي تخرج منها واحد السيكشن يصدق يربك شحال لازم تبعتي كيربك بحال كتهضر مثلا مع شي واحد كتقول له غادي تجي تاخذ لا بارول بوبليك يعني واحد المثال غادي تاخذ الكلمه قدام الناس ويمكن اكثر من 95% ديال الناس تخلعت حياتهم هي يهضر قدام الناس هو ما عندوش رابطه وكيفاش كدير شحال زعما واحد دابا ولا كنا كنديرو بزاف كيسير كيما انا درتها انت غديرها كيما وصلت انت توصل خير سير ما تخافش انا معاك انا حداك وكتبقى تموتيفيه فوالا كتموتيفيه في الخوا الوغ بدات يدير لك خاطرك مره جوج ثلاثه واحد النهار ما يقدرش يبقى يجي يهضر قدام البوبليك علاش باسكو ما عطيناش شنو خصو باش ما عطيناش شنو كيفاش ممكن تنجح بلا ما تخرج من لازون دو كونفور هي غادي تكبر ديك لازون دو كونفور كيفاش تكبر ديك لازون دو كونفور ما يبقاش يجيك مثلا خدينا المثال ديال تهضر قدام الناس كان كيخلعك هي غاديفلوبي لي كومبيتونس دونك كلمه السر هنا هي الديفلوبمون ديال لي كومبيتونس ديفلوبي لي كومبيتونس ما تبقاش تقلب على الموتيفاسيون علاش الا جينا خصنا نعطيك الموتيفاسيون باش عاد تخدم الا مشيت مشات الموتيفاسيون الا عطيتك لي كومبيتونس واخا مشي تيبقاو معاك لي كومبيتونس فهمتوني شنو نقول دونك فوالا هذه اون كلي وبدات لا كلي الاولى ديالها هي يعني الخطوه الاولى ديالها العمليه هي لا بريز دو نوت هي تبقى تاخذ دي نوت وبدات هذه الا كان عندي شي سر غيكون هو هذا يعني في لاجوندا ديالي عندي لا ليست دو كونتاكت منهجه لا بريز دو نوت فيما كنسمع شي حاجه فيديو انترفونسيون كل واحد منكم في هذه المده اللي دوزت هنا في الزين بزاف منكم تعلمت منه شي حاجه ولكن علاش تعلمتها حيت كناخذ دي نوت وكنراجعو وكنولي كنأتيكلهم حتى كنبقاش عاقل هذه تعلمتها كتولي ديالي بحال هاد لا ديفينيسيون مثلا ديال النيتورك ماركتينغ جو بونس ما عقلتش كاع شكون قال من هنا والكلمه اللي خديت منها هذا سي شو كومون انا جو ديفيني السيكتور ديالنا سي واحد دو ديفلوبمون بيرسونيل تعرفوا شحال الناس اللي كيقلبوا على توسكي كوتشي كاين ديفلوبمون بيرسونيل حنا اون فا دودون انتيغري فابور اي براتيك في اون ايكول دي زافير كونكريت تعلمت لي زافير ولكن لي زافير اللي تعلمتهم مع فوريفر سي اوتر شوز علاش باسكو عندي ديك لا شونس ديال ديما فرصه ثانيه عندي ديما اون دوزيام شونس على عكس لا كنت بدات واحد الكريت جون اونتربرونور مع في 2003 ولا 2004 وبدات ما عمري ما كنت نفكر في اونتربرونور الوغ هنا عندي ديما اون دوزيام شونس اللي كتخلصك باش تتعلم تشوف واحد لاكتيفيتي اللي كتخلص باش تعمل فيها شكون هذا اللي اف بي او اللي معنا ولا خداو لا ريكونيسونس ديالهم لي نوفو اف بي او عفاكم هزو يديكم تفاعلوا معايا كتها اي لي زوطر غادي منكم تصفقوا عليهم باسكو داروا واحد الفوتوغرافي اونكور اكثر من 90% الناس اللي بروبوزيت عليهم لافير اكثر من 90% فيفشلوا في الخطوه الاولى انه يبدا وباقي ما فهمش خصو يعني كيمشي لو روبير اللي تقدر خصو تيفهم كلشي على الباء الوغ كو لابرونتيساج كاين دودون كتعلم سونس ان تيران فيرتيل واحد التيران واجد يعني واجد بزاف راه شفتو اللي شافوا لي فيديو ديال الغالي ديال ستوكهولم ماشي تيران واجد دابا زعما غير حس معاك راه غتعطي شي حاجه هاد الموجه اللي جايه ديال فوريفر اون فا بارلي tout à l'heure ou l'investissement déjà fait. Alors, encore, mais qu'est-ce qu'on a des grands entrepreneurs où qu'est-ce que le voilà, tu peux atteindre ça, que le business plan, a changé quelque chose. Que tu es غريبة كيفاش يمكن يربح. Avec un peu de temps, bien sûr, 2-3 ans, un entrepreneur qui résume 2-3 ans, ممكن تربح ce qu'on gagne. Un petit investissement, mais l'investissement déjà fait. Il faut investir des milliards. Et encore, حاجة أخرى مهمة كتخدموا فلوس لي ماناجر ديال لي زيكيب ديالكم ديما كنركز عليها راه هاد لا شونس ديتر في اون ايكيب كوم سا راه سي زعما سي شونس فوالا انك كتخدم فلوسهم وبليكسبيريونس ديالهم الوغ باش نرجعوا لي باز ديال لاكتيفيتي ديالنا باسكو كيما كيقول لك لو جيني لو رون سامبل
شحال ما كانت لي شوز سامبل شحال ما غادي تمشي شحال ما سامبليفيتيها شحال ما عقدتيها شحال ما واحد يقدر يزيد يقدر. الوغ لا بروميير شوز كونسومي ديجا كتكونسومي. كنت كنضيع الوقت مع بزاف الناس باش نبدا نشرح ليهم دونتيفريس صابونه جبت ربلاصي مارشي ديجا كاين ديجا واجد اي تو سو كو كنقول ليه انا هذا البرودوي عجبني جو بونس غير عجبك انت جرب نسى لي تكنيك دو فونت. نعطيكم دي تكنيك اخرى هي بحال اونكور ناخذ واحد الانالوجي. واش باغي تشرب؟ باغي تشرب دابا اوكي شنو بغيتي تشرب؟ بغيتي يعني ne pas compliquer les choses. Recommander شي حاجه هي لا باز ديال لاكتيفيتي اوسي. recommander شي حاجه كديرها قبل الفوريفر كتجي الفوريفر كتبغي تعقدها. خليك في لا سيمبليسيتي. Et la première compétence اللي خصك développer شنو هي la prospection. هي la prospection. Alors disons une activité la prospection fait بزاف ديال لي فولي mais اول فولي غنقول هي انفيتي الناس تعرف على الناس. peut-être que تعرف عليهم شي ايفينمون فاميليال ولا هذا. Donc tu compliques pas les choses, خليك toujours في la simplicité. Et les huiles, il faut avoir une alternative à prospecter. Donc tu as offreur, حيدتي عليك سميني في نيرو لا دولور. La douleur tu es attaché émotionnellement au résultat, on va voir ça tout à l'heure. Et la quatrième chose, où il y a مهمة بزاف, c'est-à-dire pilier في l'activité, هي كنخدمو على كنعطي ليكزومبل. ليكيب ديالي مهما كدير داكشي اللي كنقول لها دير, كدير داكشي اللي كيشوفني كندير. تعرف معايا. دونك انت هو لو بروميير اكزومبل, انت هو لو بروميير موتيفاتور و ديموتيفاتور في ليكيب ديالك. انت بين كتجي لا موتيفاسيون بين الا ما درتيش انيماتور ما غاديوش انيماتور, ما درتيش ماناجر ما غاديوش ماناجر, اكسيتيرا. الوغ دابا غادي نتكلم لكم فريمون تبقاو خمسه ساعتين شي شويه وغادي تحسبوا معايا حتى بلا حوارات ثنائيه كما تقول لا ريبونس اللي ياك غتحسبوا معايا واحد ليكيب بويض اللي غيديروا واحد لي باس غيباسيو بيان سون كور دو باسكيت داكور. غتحسبوا ليكيب البيضاء شنو ليكيب اللي لابسه بيض داكور. غتحسبوا عدد ديال لي باس اللي بيناتهم وفي الاخر اون فابور داكور. حتى واحد ما يهضر مع الاخر كاين شي مقيد. Alors, واحد جوج ثلاثة ça commence. حسبوا لي باس ديال ليكيب ديال البيض. C'est bon. شكون اللي لقى 13 باس 13 باس شكون اللي لقى 14 بون شكون اللي لقى 15 شكون اللي لقى 16 او الوغ سي مو دابا نعاودو عندكم فرصه ثانيه داكور ياك لو سوسي كتبغي لا كونسونطراسيون ياك تبغي الكونسونطراسيون في المجال وعاد نخليكم كونسونطري عاونوا لي يقولوا لا نعاود. شكون اللي لقى نتيجه مختلفه هذه المره؟ شكون اللي لقى نتيجه؟ خسر نص بلاصه شكون اللي هذه المره لقى 16 شكون اللي لقى 12 واش لقى 12 19 15 واخا عاود يقولش شكون اللي شاف شي حاجه بشكل واحد جوج ثلاثه اربعه مي با ربع على صار شكون اللي شاف غوريلا الشواش غوريلا صافي الشواش كنت طالع كيخافوا بلاتي عاود
ورجع لراسها شاف هذا الغريب بورتون باينه وخذات وقتها شو بندوز هذا الميساج en fait c'est ce qui se passe ni que tu sois attaché émotionnellement à des amis que tu خدام وباغي الريزولتا دابا alors que peut-être واحد السولاجمون انا كان عندي في الديفلوبمون ديال الاكتيفيتي منين وليت كنركز على الديفلوبمون ديال لي كومبيتونس وكان الريزولتا نتيق امن وعندي اليقين انه جاي باسكو يعني جو ديفلوب لي موسكل ديالي جو ديفلوب لي كومبيتونس ديالي لدرجه ديك الهوس اللي كيكون بدافع بزاف ويلا هاد لاكتيفيتي ما بقاتش ويلا وقع ولا جي لي كومبيتونس ça me fait pas peur. كتعلم دي كومبيتونس اللي لي كومبيتونس كيفيدوك بزاف الحاجات اخرى في حياتك ما تبقاش فوكس غير على داك اتاشي ايموسيونيل ريزولتا واللي كيفيد لك هادشي هاد الغوريلا هاد الغوريلا هي كتجسد بزاف الحاجات بزاف المرات تو هاك دي بيرسون اللي عندهم ان بوتونسيال باسكو كتكون فوكس مع فوالا لي ديستراكسيون كتكون فوكس مع نوتيفيكاسيون واتساب ما كتعطيش لاكتيفيتي الحق ديالها انها ملي نعطيها لي زور دو ترافاي ديالها غادي نخدمها بور فير بريف تيقول لك في لا جورني ايماجين كتكون عندك اكثر من العقل ديالك كيسوق اكثر من 400 مليار دانفورماسيون 400 مليار دانفورماسيون شحال وكتفيدريهم شحال كتحسب بشحال من انفورماسيون كتحسب 2000 وشنو هاد اللي كتحسب داكشي اللي انت مبروغرامي عليه دونك شنو هي باش تشوف هاد الغوريلا هي باش تولي كتعلم كتشوف داكشي ما شتيش اللي بدا ملي كتسمع لي تيمونياج ديال دي جورناليست بروكو داروا لو شومان وعارف شنو خصك دير سي سان تبعهم الوغ بور فير فيت انكور واحد المساله اللي مهمه تعلمتها هي دو توشي لا موتيفاسيون ديال الواحد هي برك على تبارك الله كيقولوا à travers les couleurs. La formation, on a lu le camp avec des notes en X. Tu vois qu'il y a des types de personnes avec des couleurs, des jaunes, bleus, rouges, verts. Je connais les jaunes. Je connais qu'il y a déjà de la formation. Les managers, oui. Alors, les jaunes, les gens qui sont sociaux, qui brûlent, qui خاصهم العرض عليك في الدار تاكل هذه وتاكل هذه ولا ما خديتيش من هذيك يبقى فيه الحال هو الناس اللي كتفرج في شي فيلم كتلقاه كيبكي انت كتقول mais les gens qui étaient comme ça. Les bleus, pour moi, donc, les qui sont le bord, moi, donc, les عزيز عليهم في الفات هو اللي كتلقى اكثر تزيد دابا اللي كتلقى كيفكس هو اللي كتلقى كيبغي ياخذ لا بارول بوبليك لي فيغ مهم يكون معنا دي فيغ كتلقى جينيرالمون دي فيغ هما دوك لي جون كيكونوا معزولين يعني فيرمي انتروفيرتي كيقرا بزاف عزيز عليه كيبقى يدير في الحياه صافي وعزيز عليه يبحث ويقلب على ريشيرش وعنده لي ريبونس لكلشي مشكلته ساك لي فوا كتقول ما كيعرفوش يدوبوا في كلشي ولكن اي لي روج هما لي جون اللي peut-être في l'activité تولي بالك هما كيبغيو الفلوس بزاف وملي كتقول له في هاد l'activité غتربح 50000 درهم تقول صافي اون لي راب كوم سا الوغ كومون توشي هاد الموتيفاسيون ديال كل واحد لي جون باش كنعرض عليهم باش كنبروبوزي لهم لافير كنتوشي لا موتيفاسيون ديالي غتعاون الناس اخرين اجي تحضر واحد لا بريزونطاسيون بغيت يعاوني في لا ليست دونطري بغيت يشوف معايا لي كوليس بغيت كنعطيه فرصه باش يعرف لافير اترافير لا موتيفاسيون اللي غاب عليه لي بلو ملي كتقول لهم غنسافر وغنحيد وغتاخد الميكرو تهضر قدام الناس وكيبغي يطلق الميكرو كتلقى حاضر ناضي لي فيغ الوغ لو بياج معاهم هو ان كتلقى موجود بزاف ديال الكيسيون كتجاوب على لا كيسيون موجود 10 اخرين كتزيد تجاوب كتلقى لو فيغ احسن حاجه باش تخدمها كتخليه يقنع راسو براسو سير دير واحد لا ريشيرش هذه زوينه ما عرفتش انا مسؤول عليها وفيو كو انت جينيرالمون لي فيغ سي لي ميدسان لي انجينيور دير واحد لا ريشيرش ولا دير جيستيون نقارن نتائج اي لي روج دونك اليوم ما تبقاش تعطيهم لا كيسيون هي شحال انت بغيتي تربح وما تخلعكش انا نقول لك بغيت اكثر من داكشي اللي انت بروغرامي عليه ولا غنلاقيك مع لا بيرسون اللي كيفاش داكور وصل الميساج وي كتقدر تلقى دي جون كاميليون الوغ بوتيتر تلعب على لي كارت موتيفاسيون مي لا لقيتي فين كاين لو بوان اللي توارك عليه هو راك مزيان اي واحد المساله اخرى تقول كل واحد فينا
عنده ليكيب كينام كل واحد عنده ليكيب اللي كيستحق علاش شحال من مره كيجيو عندك نعرفوا كلاكتيفيتي الناس اللي قدام زون فيكو سا جيت تقول كون غير كانت ليكيب ديالي كدير بحال هكا داكشي اللي كندير كون غير كانت ليكيب ديالي كتحرك كلها كون راني كنمشي بين الرباط وكازا كنشد كرانكو صافي كون غير كون وكنبقى نشوف فيه كنقول له وما شكون هاد الخدمه اللي جا باقي لك حط لك هاد الناس هادو حطهم يتفرجوا فيك ما شكون تبقى تشوف راه سي اللي سيليكسيون تاع الفيكتور دونك مهم انه كاين واحد ليطاب سوبليمونتير من مور ما كيكون لا بيرسون ديفينا لوبجيكتيف ديالو وهنا كاين الناس اللي عارفين لوبجيكتيف ديالهم وي كاين عارفين لوبجيكتيف ديالهم تقريبا كلشي في بلاصه فبلاصه ريزيتو الوغ واحد ليكزارسيس سامبل قلت لك غمض عينيك وتخيل زرافه غمض عينيك وتخيل فيلم تخيل لا طور ايفل تخيل هاد الرياض غمض عينيك وتخيل الاحلام ديالك لي غير ديالك لوبجيكتيف ديالك واش فاهم بنفس السرعه مازال خصك مازال خصها شويه اي اون فوا هاد ليكواسيون هادي 80% هي لو بوركوا ديالك 20% كيفاش حنا عارفين كيفاش زيد دير مع لا بيرسون واحد ليكزارسيس اللي غيخليه يتونجاجا دون 2 3 شي واحد كيبان له بحال راه كنجري عند واحد تيقول خصك تكون في لاكتيفيتي او موان العام الاول الا بغيتي نخدمو مي راه اون بو ريان باتير ميمكنش تكون شي حاجه قويه solide في جوج 3 شهور 4 شهور 5 شهور على الاقل لا بروميير اني اي يعرف واحد ما له مال عليك في اي فيكساسيون دوبجيكتيف اي اوبجيكتيف كتفيكسي كتربح شي حاجه وكتخسر شي حاجه كتربح شي حاجه وكتخسر شي حاجه الوغ هنا غنشوفوا مثلا هنا شنو كنربح في هاد الجهه اليمين وهنا غنشوف شنو كنخسر الا فيكسيت لوبجيكتيف ديالك فوالا نكون شنو كنكون peut-être on a des éléments de réponse, mais à toi aussi de voir qu'est-ce que tu vas gagner au travers de son objectif, la liberté financière, émotionnelle, le style de vie, la reconnaissance, le respect de l'INS, la découverte, c'est-à-dire le diplôme des diplômes d'expertise comptable, il y a la découverte de soi, l'estime de soi, la confiance en soi. Alors, je suis je suis et il y a cet objectif, mais je suis notamment senti l'objectif. فيزيتي ماناجر 6 موان ومازال ما وصلتيش ليها المهم انك منين غتبغي تبني على شنو ربحتي غتكون ديجا ربحتي ان بو دو ديفلوبمون بيرسونيل غتكون قربتي لوبجيكتيف ديالك انا نهار بديتي غتكون درتي عندك واحد الاكسبيريونس واحد الريلاسيونيل صافي بالحضور tu as gagné quelque chose et c'est formidable c'est génial في l'activité ديالك تعلمتي فابور وبيتيت ميم تخلصتي عليه باش تنفع هنا شنو غتخسر وانت غتوصل لوبجيكتيف انت موان دو بوان تيبقى فيها مسلسلات الافلام ماتشات الكره داكوغ شحال من معقل كان دي زامي كيقولوا لي ما تجيش تماتش معاك كلاسيكو وكيدوزو دي فوا كيبعثوا واحد الميساج وصلني واش شفتو كاع الفلوس كنعرف لما غيجي واحد النهار وقت ما بغيت نشوفو في البيرابيو ولا كاب نو غادي نمشي نشوفو moins d'argent زعما l'argent investi moins de temps en famille peut-être ما تشوفو في كاع المناسبات دي فوا كيكون هاد شي حاجه مصيريه مع ليكيب واحد ليكيب كبيره دارت فيك كونفيونس خاصك تكون حاضر معاها et temporairement certains amis tu vas t'éloigner des amis généralement les grands leaders قليل اللي نجح في l'activité ومعاه la famille proche ديالو les amis proches ديالو généralement donc il faut être prêt à ça et هذه هي اهم سؤال بالنسبه ليا شنو غتخسر وانت ما وصلتيش للوبجيكتيف ديالك يعني ما توصلتي ما تصرفتي وانت peut-être غادي ديبيليتي دوك الناس اللي غيبداو يقول لك شتي ياك ما تسمعش الناس اللي كان كيولي الناس 2.0 اللي كان ليبرتي فينونسيير ايموسيونيل داك لو طون انفيستي لا كونفيونس في راسك تقدر تقاس هنا علاش كنشوف فيها ان بوستر ولا اتور هذه كتخليك هنا فين كيبان المعدن الصح ديال الواحد تقول لي والله ما بقات فيا غنتسمر على دري وما غنمشي حتى غنوصل ولا رحمه الله ما كنبقاش ندير اي دونك ملي كنسول هاد لي كيسيون كنقول لواحد اسكو تما في لوجيكتيف تقول لي تنظن نربي عليه كدا داك السيد ولا داك السيد لان شنو نقول لكم بصراحه في لي 2 3 بروميي موا وانت جديد في لاكتيفيتي سي تو ابوندون تو مون سون يمكن تابوندوني مزيان انك كثير abandonner دغيا وهنينا مي خاطر ديباسي دوك لي 3 6 mois الاولين و tu es toujours là و كدير دي زاكسيون ماشي
فريمون بصح كنا بعد كتولي باغي تنجح كتولي كتعرف بزاف ديال المناجر كل واحد كيسوفي كيبغي يعطيك شي حاجه وكيبقى كاين الشر ما كاينش جينا واحد الغالي اونكور كيبين لنا ان اون ا لا شانس ديتر في هاد لا سوسيتي ليدر في الاندستري ديال نيتورك ماركتينغ شفنا اونكور بحال لافونيغ قدامنا لي زاني كي فون فونيغ كاين واحد الشهره واحد الموجه واحد يعني يفون بروفيتي سورتو لي شيف ديال لي ماروكان كيسمعوا السميه ديال لي شيف ça veut dire que le marché a des idées claires. On va dire mais imaginez, vous êtes là, vous faites les actions qu'il faut faire, même avec un peu de douleur, même des fois c'est difficile, même des fois, j'ai quand même fait expliquer l'action, rien dire là. J'ai quand même fait expliquer chez présentation, chez événement, c'est là où tu as besoin de faire des événements. Et, tu connais une part de marché 2020, tout bien. شي واحد كيهضر وراه الاولين هما نو راكم شفتوا اللي كاين دي جون جاو من مورانا اي زون في شنو باسكو اي سون في لاكسيون صح اي ايماجيني المارشي كي غيولي في 2021 حيت بس الناس كيما قلت لكم جداد اللي ما فشلوش فين كيفشلوا 90% داروا الخطوه الواحد بس كيفشلوا وتشوف في لاكسيون alors اللي كيفشلوا في لاكسيون détaché émotionnellement du résultat, aussi l'action on va dire, tu vas acquérir beaucoup de choses. Et après, quand tu imagines au 2030 ou 40, parce que tu as la décision, il y a quelque chose. Merci, Julia. Voilà. Alors, vraiment, on a de belles années devant nous. L'université fait je n'ai rien. Ah, ça. Merci.